حيث ننتقل سوية إلى السماوة الطيبة، إلى خادم الحسين المخلص. قدم إلينا أخا وشاعرا وخادما للحسين، أنا وأنتم والشاعر الطيب زيد العبساوي، نستقبله سوية بالصلاة على محمد وآل محمد. حياك الله. يا بعد عيوني، يا بعد عيوني، فدوه راحت لك. وخاف العمتي بين خيال. اي عاد اسمعها منكم. الامام السجاد خاف العمتي بين خيال، خاف العمتي بين خيال، هالنوق تروح وترجع، هالنوق تروح وترجع، خاف العمتي بين خيال، النوق تروح وترجع. طبعا انا ترتيب المهرجان انتبه لي شوية، مخلين الامام علي فوق والامام العباس لحد الان ما عايف زينب، يم زينب هنا ما عايف زينب. حيدر بالمخيم كان موجود من مخيلة القاصرة، حيدر بالمخيم كان موجود وهمس باذن ابو فاضل، لكن براي سكت عباس ما طلع حكي صار، وعرف شنو اللي يريده وهدد الماي. حيدر بالمخيم كان موجود وهمس باذن ابو فاضل، لكن براي سكت عباس ما طلع حكي صار، وعرف شنو اللي يريده وهدد الماي. طبعا طلبت من اساتذتي استاذنا محمد سبتي والاستاذ غزوان وابو عصومه واخوي الشعراء تاج راسي بطور مختلف. انا خادم يا بعد اهلي فدوه رحت لك. طبعا السيدة زينب عندما استشهد الامام العباس واصحاب الحسين، فبقي الحسين وحيدا فريدا، وهي تنظر من الخيمة، واريدك تعيشها بروحك، مالك شغل بزيد العبساوي واي اسم. السيدة زينب تنظر من الخيمة وتنظر الى الامام الحسين، تقول عين الصيد يم حسين بمن حاير الغالي، محد بظهر على العباس ما يحكي للوالي، عين الصيد يم حسين بمن حاير الغالي، محد بظهر على العباس ما يحكي للوالي، وعبد الله ذبح يا ناس رافع راسه للعالي، وحسين محير دلالي، طاحوا صحبته وجسام ما داري الوجه لي، وقانون الصدر لهناك ما تنشاف علوية، ما يدري بعد ايام اخته تروح مسبية، والطب والشام لوحدها بعد ساعات يبقى وحيد، وادعوا لا يرحمونه، يمشي ويحسب الخطوات الله يساعد عيونه، بعد ساعات يبقى وحيد، وادعوا لا يرحمونه، يمشي ويحسب الخطوات الله يساعد عيونه، من بعيد واسمع صوت والقوم يشتمون قرآن وليش يشتمون، رقية تريد تمشي حذاه وانا مكام شبرقية، رقية تريد تمشي حذاه وانا مكام شبرقية، ما همهل عطش والشوف وجه حسين الأمية، ابوها وحقها من تشتاق، باكر تمشي مسبيه وبس الروس تمشي وياها. صلوا على محمد وآل محمد. عمي انتم مدينة الخطباء والشعراء، يا الله شاهد لو عند محمد طفيلي اسوي متحف. انتم مدينة محمد طفيلي، الصلاة باعلى وازكى انفسكم. السيدة زينب تقول ترى العباس وي الشيل هم ملفوف، ترى العباس وي الشيل هم ملفوف، وكرامة من الله جت الناس حول الطوف، ما طاحن جفوفه والله ذن جفوف، وجفوفه انذرهن لجفوفه، يلا وجفوفه انذرهن لجفوفه ونذوفه جفوفه، وجفوفه انذرهن. دخلت زينب او من دخلت ارض الشام، ما تنحمر بدخلتها قاعد عام. دخلت زينب او من دخلت ارض الشام، ما تنحمر بدخلتها قائد عام، ولا واحد تجرن قلب جيش اصنام، وجبريل وياها يحييها. عف يا اخت الحسين امسكت اكبر ناس، ومشت كل الطريق بشيمة العباس، مرة كلش عفيفة وبالشرف تنقاس، والشرف الشام وبطبتها. وإلى السيدة رقية عليه السلام، حتى لا أطيل عن أستاذي غزوان المحمداوي بعد عيوني فدوى راحت لك. رقية ودمعتك بكت عيون الليل، يا النقلة جدامك عطر نعناع، صغيرة وكبرات مصاب الحسين، بالذات الوقت يركض لك بساع. رقية ودمعتك بكت عيون الليل، يا النقلة جدامك عطر نعناع، صغيرة وكبرات مصاب الحسين، بالذات الوقت يركض لك بساع. شيلة عمتك مولاتي تنزار، او عبد الله نعدم موقف سباح. شيلة عمتك مولاتي تنزار، او عبد الله نعدم موقف سباع. علي الاكبر برز عايش لجيليا، من يصخ ينادي يرجف القاع. اذا مجنونكم عابس وذب هدوم، واجبهم علينا نضحي بذراع. وارجع للبداية ومتيقن هواي تظل نقرا قدامك عطر نعناع. والسيدة زينب عندما استشهد أهل بيتها ومن ضمنهم الإمام الحسين، فبقي معها الإمام السجاد عليه السلام. باكر زينب تقابل علي وتنوح، أو صلاة الوحشة هي وابن أخوها. باكر زينب تقابل علي وتنوح، وصلاة الوحشة هي وابن أخوها. من كثر الوفاء خلت علي القدام تحترم الاسم مثل اسم أبوها. من كثر الوفاء خلت علي القدام تحترم الاسم مثل اسم أبوها. وبكل فرز زينب تدعي لله آية ومن كتابك شو سبوها، وراس حسين فوق يرتل آيات، وكل صور القراحة شققوها.